ما انه اليوم ما عندي شيء، فقررت اسوي لكم مسابقة على هذا الحساب. هذا الحساب بيه 33 سلاح متطور. اكيد انت جاي تفكر وتقول شلون راح احصل على هذا الحساب. راح اعطيك شروط، والشروط كلش سهلة، تقدر فقط تخلي like و explore ومتابعة وتستخدم هذا الصوت مال هذا المقطع. مدة المسابقة راح يكون 4 ايام، تقدر بهاي ال4 ايام تنشر اجمل لقطة عندك، وراح نشوف منو الحظ السعيد وراح يحصل على هذا الحساب. ننتظركم ورا 4 ايام. خلينا like ومتابعة و explore، وان شاء الله التوفيق للجميع.